عيلة كاملة بتتوجد مقتولة في بيتها، والناجي الوحيد بنت من أبنائهم. ولما سألوا البنت قالوا لها إيه اللي حصل، قالت لهم إن هي ما تعرفش إيه اللي حصل، وهي لما نزلت كانت نايمة فوق، ولما نزلت لقيت المصيبة دي فخافت وراحت قفلت الباب بتاع البيت وباب بلكونة أوضتها كمان، عشان خافت لحسن المجرمين يرجعوا يموتوها هي كمان. الحكاية ايه؟ تابعوا معايا القصة. لما الشرطة جابت البنت تستجوبها بعد ما اكتشفوا الجريمة، البنت قالت ان هما كانوا كلهم قاعدين مع بعض وتعشوا مع بعض وشربوا الشاي وكانت الدنيا تمام. بعد كده راحوا يناموا، بس في الليلة دي الدنيا كانت حر جدا، والبنت قررت انها تنام في البلكونة، ووالدها كمان قرر انه ينام قدام الباب، قدام باب البيت يعني. ودي كانت حاجة عادية بالنسبة لهم، ان ممكن حد ينام في اي مكان هو عايزه في بيته، كانتش حاجة غريبة عليهم، هم بيعملوا كده عادي. لكن بعد ما ناموا وهي كمان نامت، صحيت من النوم لقيت الدنيا بدأت تمطر وسقعت، فقررت ان هي تدخل تنام في اوضتها. قررت ان هي تنزل تنام تحت، وهي نازلة على السلم اكتشفت اللي حصل لعيلتها، ان هم كلهم ماتوا وباين عليهم ان هم ماتوا مقتولين. ان طبعا كان يا بختها ان هي محدش شافها ومعرفش ان هي نايمة في البلكونة، وان لسه في فاضل فرد من الاسرة ما ماتش عشان يوصلوا له. اللي خدمها في كده ان هي كانت نايمة في البلكونة ومحدش يعرف. وهي بتحكي قالت ان هي متأكدة ان هم نطوا من فوق سور البيت ودخلوا قتلوا عيلتها. لما خلصوا خرجوا من الباب، لكن البوابة كانت مقفولة بالمفتاح، مش مقفولة عادي. ازاي عرفوا يخرجوا من باب البيت وهو مقفول بالمفتاح؟ كانش باين على البيت ان هم كسروا باب او اي حاجة عشان يدخلوا منه. البنت بتحكي بتقول ان هي من كتر خوفها جريت وقفلت البوابة وقفلت بلكونة اوضتها علشان خافت للمجرمين يرجعوا تاني ويقتلوها. ولما سألوها عن مين المجرمين او شكلهم ايه، قالت ان هي ما شافتش ولا حست بحاجة وان هي كانت نايمة. لكن الشرطة ما كانتش مصدقاها قوي، لان ازاي يحصل كل ده لأهلها وما سمعتش اي حاجة من اللي حصل. بدأت الشرطة تدور وتبحث عن اي اثار تسببت في الجريمة، وفي اثناء ما هم بيدوروا لقيوا ماسورة موجودة في مكان حوالين البيت. لكن الماسورة كانت حاجة ضعيفة ما تستحملش ان ممكن حد يطلع عليها، وكمان مفيش حواليها مدخل يقدروا يدخلوا منه حتى لو عرفوا يطلعوا. دخلوا فتشوا البيت ما لقوش اي حاجة تدل على ان البنت كانت فعلا نايمة في البلكونة، فرش ولا مخدات ولا اي شيء. كمان كان فرشتها او سريرها متظبط جدا، وان هي مش ممكن هتقوم من النوم تظبط سريرها بعد ما شافت اهلها كده. كمان اثناء فحصهم للجثث تبين لهم ان مفيش اي حد من افراد العيلة اللي ماتوا موجود عليه اي اثار لمقاومة اثناء قتله. انا كده ان هم ما قاوموش اصلا واستسلموا للقاتل. طب ده ازاي؟ اي حد مكانهم هيقاوم على الاقل. ازاي كلهم اتقتلوا من غير ما اي حد يشوف ياخد باله من التاني او يسمع صوته؟ كلهم اتقتلوا. لو كده يبقى اكيد حد سمع، ولما جه يحصل له كده هو كمان حاول يقاوم على الاقل واحد او اتنين منهم. وقت اللي كانت الاسرة مكونة من 7 افراد في نفس الوقت، العيلة دي كانت ميسورة الحال وكانوا مرتاحين، وتحس انهم لما تشوفهم سعداء وحياتهم كويسة. اللي حصل لهم كان عبارة عن مجزرة حصلت في القرية اللي هم عايشين فيها. والليلة دي الناس صحيت الصبح على صوت بنتهم بتصرخ وتقول ساعدوني ساعدوني. الناس لما جريوا على الصريخ كانوا فاكرين ان في حرامي دخل البيت. حاولوا يدخلوا البيت لقيوا البوابة مقفولة بالمفتاح من جوه. الجيران حاولوا يدخلوا من البيت من ورا او يلاقوا اي مكان يدخلوا منه علشان ينقذوا اللي بتصرخ جوه البيت. كانت بتصرخ وتقول ساعدوني واهلي كلهم ماتوا وهي الناجية الوحيدة منهم. الوقت اللي كانت البنت بتصرخ فيه ده كانت الساعة والناس كلهم نايمين، وصحيوا على صوت الصريخ بتاعها لأن هم كانوا في قرية من القرى. وهي بتصرخ كانت بتردد كلمة هيقتلوني هيقتلوني. ويحاولوا يقنعوها إن هي تخرج من البلكونة وتنزل تفتح لهم الباب عشان يشوفوا هي مالها ويساعدوها. أول ما دخلوا لقيوا أبوها
ميت قدام الباب، وفيه حاجة شبه الشوكة بيستخدموها في الزراعة كانت موجودة قدام باب البيت، وكان أبوها غرقان في دمه. بدأوا الجيران يدخلوا والشرطة تدخل معاه هي كمان عشان تشوف اللي حصل، ولقيوا إن كل فرد من أفراد الأسرة مقتول، لدرجة إن الدم كان واصل للحيط ومطرطش عليها. كل واحد فيهم مقتول بطريقة مختلفة. الدم كان مغرق الحيطان والسراير، لدرجة إن المجرم مرحمش حتى طفل لسه رضيع وقتله هو كمان. كان الغريب إن الطفل ما كانش مقتول زيهم. الطفل كان باين على رقبته علامات خنق، مش طالع من جسمه أي دم ولا فيه أي جروح. من كتر الدم اللي كان موجود في كل مكان في البيت المنظر كان مرعب. كان موجود حد من الجيران عرض على البنت إن هي تروح تقعد معاهم لحد ما أعصابها تهدى والشرطة تشوف هتعمل إيه في الموضوع وتحل القضية. أثناء تحقيق الشرطة عرفوا إن العيلة دي كانت عيلة كويسة جدا، كلهم متعلمين تعليم عالي جدا، وكانت الناس كلهم بيحبوهم وبيحترموهم. الشرطة استنت لحد البنت ما بدأت تهدى كام يوم، وبعد كده استدعوها علشان يسمعوا منها ايه اللي حصل، لان هي كانت الشاهد الوحيد على الجريمة. لما قالت ان هي قفلت الباب بالمفتاح بعد ما لقيت اهلها كده، قالت ان هي كانت خايفة جدا حد يرجع ويخلص عليها هي كمان، ان هم ما كانوش حاسين ان القصة اللي هي حكتها لهم قصة مظبوطة، او ان ده اللي حصل بالفعل، وان في اكيد حاجة مستخبية هم ما يعرفوهاش. وبدأوا يبحثوا. ما الشرطة شافت كل اللي اتقتلوا، وشافت ان كل واحد مقتول بجريمة مختلفة، حتى الطفل الصغير اتخنق. لاحظوا اثناء التحريات ان جنب كل واحد فيهم كوباية شاي، ولقيوا ان فيه شريط برشام فاضي. وقتها بدأ المحققين يلاحظوا تناقضات في القصة اللي البنت حكتها، وبدأوا يكون في شك في كلامها أو فيها. لكن رئيس المحققين وعد البنت بأن هيكون لها تعويض كبير جدا عن الإرهاب اللي حصل لها هي وعيلتها. ولكن رئيس المحققين فكر تاني وقال إنه ما ينفعش يتم تحويل أي فلوس للبنت لمدة 48 ساعة. بدأ المسؤول يكثف جهوده عشان يعرف الحقيقة، ويعرف البنت لها علاقة باللي حصل ولا لأ، وعشان يقبض على المجرم، أو لو كانوا أكتر من واحد يقبض على المجرمين، يعرف إيه اللي حصل بالظبط. طبعا طبيعي إن كل الجثث اللي تعرضت للقتل دي هتروح على تشريح. بدأ من ضمن التحريات يبحث في سجل التليفون بتاع البنت، وكمان رجع البيت عشان يفتش فيه بدقة أكبر من التفتيش الأول، إن يقدر يعرف إيه اللي حصل أو أي حاجة من ملابسات القضية ما يكونش خد باله منها قبل كده. أثناء التفتيش ده لقيوا للبنت لبس وعليه آثار دم. اللبس ده ما كانتش لابساه لما أهل القرية راحوا البيت. فضل المسؤول عن التحقيق شاكك فيها لحد ما جه تقرير الطب الشرعي، وده اللي قلب القضية. إيه أفراد الأسرة دول اتقتلوا من غير ما حد فيهم يدافع عن نفسه عشان ما يتقتلش، حد فيهم يبين أي مقاومة. محدش صحي أثناء حدوث الجريمة لبقية الأفراد بتوع الأسرة. الطب الشرعي قال إن فيه آثار مخدر في أجسام 6 من أفراد العيلة، وده دواء بيستخدم كمهدئ للأعصاب، وبرضه ممكن يستخدم في التخدير. الشخص الوحيد اللي ما كانش عنده آثار المخدر هو الطفل الرضيع، وهو كمان مات، لكن مات بطريقة مختلفة زي ما قلنا في بداية القصة، إنه مات مخنوق وكانت آثار الخنق باينة على رقبته. هنا كان السؤال: مين اللي يقدر بكل سهولة إنه يدخل ويخدرهم كلهم من غير ما ياخدوا بالهم؟ ما بدأوا يفتشوا ويشوفوا سجل تليفون البنت، عرفوا إن هي ما كانتش نايمة زي ما بتقول وقت ارتكاب الجريمة. في السجل كمان اكتشفوا إن موجود على التليفون مكالمات قبل القتل ب10 دقايق وبعد القتل ب10 دقايق كانت بتتكلم في التليفون. الشخص ده كلمته في اليوم اللي قبل ارتكاب الجريمة أكتر من 60 مرة. اتصلت بيه عدد لا نهائي، عدد كبير جدا أثناء مرور الشهر اللي قبل ارتكاب الجريمة مباشرة. بس المهم هم عايزين يعرفوا كانت بتكلم مين،
والجيران قالوا إن هي لما بدأت تصرخ كانت الساعة 2 الصبح، يعني كانت صاحية وقت ارتكاب الجريمة. لو في حد دخل البيت في الوقت ده هي أكيد كانت هتحس بيه لأن هي صاحية، وأكيد كانت هتشوف إيه اللي بيحصل. ولما الشرطة تتبعت المكالمات اللي هي عملتها عرفوا مين صاحب الرقم واسمه إيه. اتضح إنه شاب عنده 24 سنة من نفس القرية. هي بعد ارتكاب الجريمة اتصلت بالشاب ده بدل ما تتصل بالشرطة. الشرطة بدأت تجزم إن الشاب ده هو اللي هيجيب مفتاح القضية. يشكوا إن دي جريمة متخطط لها كويس. الشرطة استدعت البنت تاني للتحقيق. بدأت تظهر عليها علامة تعب شديد، وده كان طبيعي إنه يظهر عليها تعب شديد لأن عيلتها كلها اتقتلت. حال إن هي تكون بريئة وما عملتش حاجة. هي ممكن تكون تعبانة لأن هي خايفة جدا ومتوترة. لو ليها يد في الجريمة أكيد هتكون عندها توقع إن هي ممكن تدخل السجن. الشرطة طلبت عرضها على طبيب، وأثناء فحص الطبيب للبنت الطبيب اكتشف إن البنت حامل رغم إن هي ما كانتش متجوزة. بدأت الشرطة تستجوب البنت وتستجوب الشاب اللي هم عرفوا إن هي كانت بتكلمه، وبشوية ضغط ومواجهة الاتنين اعترفوا بجريمتهم. بتقول البنت والشاب بيحكي كمان إن هم كانوا بيحبوا بعض، وهي أصبحت حامل في فترة، ولما الولد اتقدم لها عشان يتجوزها ويعيشوا مع بعض الأهل رفضوا الجوازة، وهم كمان أهلها ما كانوش عارفين بموضوع الحمل، وكانوا كلهم متعلمين تعليم عالي ومستواهم عالي جدا، فما كانوش موافقين إن بنتهم تتجوز واحد ما بيشتغلش ومش مكمل تعليم. وجهة نظرهم إن مفيش تكافؤ بين الاتنين ولا بين الأسر، إن الشاب كان بياع بسيط على عربية أكل في الشارع. من وجهة نظر عيلتها إن هو ما يليقش بيهم. من الواضح قدامهم إن كان عيلتها استحالة توافق على الجوازة دي بأي حال من الأحوال. بتحكي البنت إن هي حطت لعيلتها المخدر في الشاي. بعد ما كلهم شربوا وفقدوا الوعي فتحت باب البيت ودخل الشاب اللي هي بتحبه، وكان جايب معاه حاجة عشان عارف إنه هيرتكب جريمة قتل. مش بس كده، ده لما الشاب دخل وبدأ يقتل في عيلتها كلها واحد واحد هي كانت بتساعده في الجريمة، وكأن دول ناس ما تعرفهمش أصلا. حكوا كمان إن هم كانوا مقررين يسيبوا الطفل الرضيع ما يجوش جنبه، لكن الطفل بدأ يعيط بصوت عالي جدا. خافوا إنه يلفت الانتباه والناس تاخد بالها بسبب صريخه، وعشان كده خنقوه. أثناء الجريمة هدومها اتعاصت من دم عيلتها اللي قتلتهم، فراحت غيرت هدومها وبدأت تخرج في البلكونة وتصرخ عشان الناس تيجي وتبقى الجريمة محدش مكتشفها، كأن حد دخل اتهجم عليهم وقتلهم. بعد ما نفذوا جريمتهم الشاب خرج روح بيته، ولما هي بدأت تصرخ دخل مع الناس وكأنه أول مرة يشوف اللي حاصل ولا يعرف عنه أي حاجة. بعد اعترافهم وجدوا هدوم اللي عليها آثار الدم، ووجدوا الأداة اللي قتلوا بيها عيلتها، وطبعا كانت مليانة دم وملوثة بكل دماء أفراد أسرتها. اتقبض عليهم وبدأت محاكمتهم الاتنين. لما اتسجنوا طبعا البنت ما اتشنقتش لأن هي كانت حامل. بعد كام شهر ولدت في السجن، وفضل الطفل موجود معاها لحد ما تم 7 سنين. ده قانون بيتنفذ في بلدها، إن لما الأم تولد في السجن بيفضل الطفل موجود مع أمه حد سن 6 أو 7 سنين. تبدأ الشرطة تشوف له مكان إما عند حد من عيلته إذا موجود، وإما بيدخل الملجأ عشان يتربى ويكمل هناك. ففي واحد من قرايبهم قرر أو صديق لهم قرر إن هو يتبنى الطفل. غريب إن رغم إن البنت هي والشاب ده كانوا بيحبوا بعض جدا ونفذوا مع بعض الجريمة في عيلتها، إلا إن هما وقت المحاكمة بدأ كل واحد فيهم يرمي التهمة على التاني. تمت المحاكمة واتحكم عليهم هما الاتنين بالإعدام لأن الجريمة كانت لابساهم، وكمان باعترافهم، وتم تنفيذ حكم الإعدام على الاتنين. وطبعا القضية دي هي مأساوية جدا، لكن رجال الشرطة لما بيمسكوا قضية أكيد مش هيسيبوها، لازم يبينوا الجاني فيها عشان ياخد عقابه، وعشان الفساد ما ينتشرش في المجتمع ويفتكر كل اللي بيرتكب الجريمة إنه مش هيتحاسب،
لازم يعرف انه هيتحاسب اولا من ربنا سبحانه وتعالى، وفي الدنيا هيتحاسب من الشرطة وهيتحبس وياخد عقابه، او يتعرض للشنق ويتحكم عليه بالإعدام لأنه بيرتكب جريمة من محرمات ربنا سبحانه وتعالى. شكرا ليكم على مشاهدتكم للفيديو، أتمنى تعملوا لنا لايك واشتراك للقناة عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتنا.